السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم اخوكم مهيمن الرسام. اليوم جبت لكم درس صغير انه اللي هو شلون تسوي الصوت كأنما كورس او كورال. طبعا هاي طريقة تختلف عن الطريقة الثانية، الطريقة الثانية تصير اطول واصعب. هذا فلتر، هو فلتر صغير بس له امكانية حلوة، اللي هو هذا. انا هسه احط لكم الرابط بالوصف. هسه نجي نشوفه، نروح لل Adobe Audition، لا يطلع لنا هيك new multitrack، نجيب اللحن. طبعا تقدرون بدون لحن هيجي بس تحرروا بس التسجيل. نجيب التسجيل، نحرر التسجيل. طبعا هاي من الاساسيات انه يكون mono، لازم نعلي شوية لان مبين ناصي. effect غلط. نسمع التسجيل بالبداية. مو نادم على هاي العشرة بس نادم اللي حبيت. هذا التسجيل. نجي نسوي له بعض الفلاتر، reverb على السريع 40، echo 15، echo 15، apply. نرجع على ال multitrack، راح يصير عندنا هيك. اسمعوا شلون صار. مو نادم على هاي الاشياء بس نادم اللي حبيت ما مقصر وياه. صار مرتب. نجي هسه على الفلتر اللي هو ال duet. من هذا السهم نختار من ال VST لان هو راح ينزل بال VST. نجي Martin Eastwood duet. طبعا هو بسيط، هتطلع لكم هيك واجهة. نجي basic doubler لو كورس. طبعا هو الاصل كورس بس انا هختار basic doubler. شوفوا شلون راح يصير الصوت. مو نادم على هاي الاشياء بس نادم اللي حبيت ما مقصر وياه بلحظة، مو بس روح عيون انطيت تالي خوني ضيع حبنا، شمت بينا الما يسوون بس كلمة اللي ظلت بيه اني من عندك ممنون. طبعا سمعتوا التسجيل شلون كان. يعني هذا درس بسيط انه هو بس شلون تسوي الصوت كأنما كورس. هذا الرابط مرة ثانية راح احط لكم اياه بالوصف. هسه خلاص الدرس، يعني انتظروني بالدرس الجاي ان شاء الله، راح يكون اطول واصعب بس ماكو شي صعب ان شاء الله. السلام عليكم.